الله متعارفا يطرح كمال الله حمده اسم محمد صلى الله عليه وسلم ومتروعا في مكة المكرم إلى مدينة والمشرعها أولا صديقا عمرا عثمانا وعليا رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وخصوصا كما في هذه المجلس والمتعارفات وتقديرا مسمها أولادا بينهم عبد القادر جيلاني في كما مقيمة مقامها وتخصيص خصوص بالإيمان التعريف بالنبي صلى الله عليه وسلم وفي جولة آدم عليه الصلاة والسلام مخصوصها وتعبيرها عقبها كما تعبير بآدم وسرتهما سرة واسم محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وفي كما في مملكة الإسلامية وخصوصا كما أولادهما في فلسطين وفي تخديرهما قبلا أولا والمعتبر قبلهما والمستعدها فتعور بكما تعرف إبضها الأول والآخر آدمهما والمخصوص الأشجر والشجرة بالإيمان وخصوصا كما تخصيص نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وفي أولادهما بينهم أربعة وصبابهم كما ثبت أولا زينة ورقية وكلثوم وفاطمة الزهراء رضوان الله تعالى عليهن والمصفحة كما كتاب أوله كتاب الحق وكما قال وبرئت نظرت إلى السماء وخلص بالميلاد النبي صلى الله عليه وسلم وإخصاصهما من الأنبياء والمرسلين أيها الناس نحن كما يقدر بوادينا عباد ببكة المكرم وإلى مدينة السبيل الرشاد كما خالص التعريف بالنبي صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين وإلى سورة الناس وبينهما كما في تعليم إسلامية أول اقرأ باسم ربك الذي خلق كما قال اقرأها والمقروء كما تقريريها وخصوصا نبينا صلى الله عليه وسلم لقوله ذاته والمحدثين المفسرين وكتاب حقه تموريسا ونسلا وتوثيبا والترجيع بالإيمان وعلى نفس القرآن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم للناس الأولين والآخرين وقال نوح على نبينا عليه الصلاة والسلام نظرت إلى السماء إلى الدنيا وإذا متبعد تعذيبا أدب الإسلام وقاصد نبينا صلى الله عليه وسلم ولقوله النبي صلى الله عليه وسلم والميلاد النبي والتاريخ والشيخ المشايخين وتعذيب النبي صلى الله عليه وسلم والمحدثين وفي لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم والمعتبرين تكبيرهما أولا وآخرا من السماء إلى الأرض وإلى السماء كما قال إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت الأول وصلى الله تعالى على نبينا محمد
صلى الله عليه وسلم هناك تعريفا وخالصها فقد بالتعريف رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله انظر إلى أحوالنا وحالنا، نحن مساكين والغرباء وتخسيبك وهناك بواد فقد بشمس الأصحاب أولين والآخرين أدعوها كما دعوت بنبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا نبي الله كما قال يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على شيء قدير. والله نبينا وهو على كل شيء شهيدا وعلى كل شيء كريما. كما قال غوث العالم في ذكره من النبي كما المحبة به بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وفي كتاب الحق وكتاب ورثة والتوضيح النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا يوسف كما قال في آياته وهناك في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم فقد عداها وتينا الحق أو ورث بالميلاد واللسان مرشدنا أي مرشد كما يستحق حقيقة بالإيمان. وصلى الله تعالى عليه وآله وصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.